عليك يا فنان. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله. احسنت يا شيخ. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره